وصفة سحرية لإيه؟ لتبديد القلق. دي كانت لمين؟ دي اللي ابتكرها مين؟ ويل سكارير، اللي هو المهندس اللي اخترع علينا التكييف. آه كارير. كان في نيويورك، كان شغال في أحد المصانع. وهو كان شاب يعني. وبعدين طلبوا منه طلبوا منه جهاز، تمام، او آلة تنقي الغاز في المصنع. وكان تكلفة المصنع ده حوالي مليون دولار. ادوله للأبحاث كام؟ ادوله للأبحاث 20,000 دولار. عشان ايه؟ يبدأ يشتغل على ايه؟ على الأبحاث اللي هو بيعملها للآلة اللي هم طلبوها منه. طيب يحصل ايه بقى؟ حصل انه جه توقف لأنه حاسس إن هو هيخسر، أو إن الفكرة مش هتوصل مظبوطة، والفكرة مش عايزة تطلع للنور. طيب، هم صرفوا ما يقارب 20,000 دولار. طيب، هو ينقصه آه، كمان آلات تانية عشان تساعده على إنتاج الفكرة دي، ينقصه كمان إيه؟ 5,000. فكان إيه؟ فطلب 5,000. طيب المعوقات بقى، وهو فكر بينه وبين نفسه ايه اللي ممكن يحصل لو انا فضلت ان انا قلقان. مسك ورقة والقلم زي اي حد المفروض ان هو يعمل، يعني زي ما احنا اتعلمنا مع الاشخاص التانيين اللي قبل دول. افكر بينه وبين نفسه، طيب اسوأ حاجة ممكن انا اعملها او ممكن حاجة تحصل لي. مثلا لو انا ما وصلتش للتصنيع الآلة اللي هم بيتكلموا عليها. أسوأ الاحتمالات إن أنا هسيب شغل، هيطردوني من الشغل، صح كده؟ أي حد فينا منطقي هيفكر بالطريقة. يعني كبيره إن هو إيه؟ هيطرد من الشغل، هيقتلوه ولا هيحبسوه ولا هينفوه، وإن هم هيطلعوه. فكر قال مثلا طيب لو اللي هي بالطريقة التانية، يعني تفكيره طيب لو حصل السيء ده. طيب ربما يكون ده ايه؟ مثلا نقطة سوداء في السجل بتاعي، فهتفصل مثلا من الشغل. ربما ايه؟ اشوف بقى ايه وظيفة تانية، وان انا اشتغل في مكان تاني. وهم كده كده ايه؟ يعني يحطوا التكلفة بتاعت ال20,000 دي في ايه؟ في الميزانية بتاعت اللي هي الميزانية المخصصة للمصنع للأبحاث. ف... فطبعا بعد ما فكر في انه ممكن الحاجات دي كلها تحصل له، حس ان هو اطمن، والموضوع بالنسبة له عادي، وبدأ يسترخي ومبقاش عنده القلق اللي هو كان ايه؟ كان بيراوده. الواحد مننا لما بيكون قلقان كفاكم الشر، لا لا يقدر يعني على مواصلة اي عمل في حياته، ولا ان هو يفكر بطريقة صحيحة، انه مش هيرجع له. زي ما قلنا في القصص التانية، انه القلق مش هيزيدك غير احباط. طالما مش هيطور من الفكرة اللي انت عايز تجنيها. وقف قلق، لانه مش هيحل لك المشكلة اللي انت فيها. طيب قال ايه بقى؟ وكرس الوقت بتاعه لإنقاذ ايه؟ لإنقاذ الفشل اللي هو ايه؟ اللي كان ممكن المصنع يقع فيه. وواجه نفسه وواجه مديرينه، وطلب منهم ايه؟ زي ما احنا قلنا، ال5,000 دولار علشان يكمل باقي المعدات اللي هتنجحه. حلو. اذا اشترى المشروع بعد ما خسر فيه كمان 15 5,000 دولار. المصنع لما نجحت الفكرة كسب 15,000. يبقى باقي ايه؟ يبقى باقي 10. هم بس اللي خسروهم. وقتها الفكرة ايه؟ الفكرة نجحت. فبيقول لك ايه؟ وكان من الجائز أن لا يحدث هذا لو أنني استمريت في ايه؟ في القلق. فبيقول ايه بقى الجملة الشهيرة بتاعته؟ هو بيقول كده: فنحن عندما نقلق نشتت أذهاننا ونفقد كل قدرة على البت أو اتخاذ أي قرار حاسم، لكننا عندما نفسر يعني، أو نكسر أنفسنا، مش نفسر. يعني أمر بيكون قصر بالنسبة لنا إن احنا نواجه أسوأ الاحتمالات، ونعد فكرنا وتركيزنا كله على مواجهة اللي بيحصل. هنلاقي نفسنا الموضوع سهل وبسيط، ونحط أسوأ الاحتمالات. ف... فبيقول كارير: لو إني كنت استسلمت للي أنا كنت فيه، ما كنتش هنجز، ولا الفكرة كانت هتطلع،
وكنت هفشل فشل ذريع. ودي كانت قصة كارير، أشهر أشهر الشركات في عالم التكييفات. استنوني بقى إيه مع التكملة للقصة اللي جاية إن شاء الله.